امين امين. الله ما ينقطع حبل الوفا والمواصيل بين الثنين ولا يشوفون مكروه. هيا البشوف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير جميعا. يا ابو عبد العزيز، سلامتكم يا اسمع. جالك ذا الزواج، واسال الله الذي لا اله الا هو ان يرزقك الذرية الصالحة وان يبارك لك بما وهب. الشيء الثاني نقول هو المفروض الاول، نقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. اخوياك يا طويل العمر اجتمعوا من كل منطقة ومن كل ديرة لاجل زواجك، ولانك يا طويل العمر حمر عين وعلومك طيبة مع اخوياك كلهم. اخلاق وتواضع وفزعه، فزعه خارج العمل وبالعمل، يشهد الله. وحنا نقول وانا اقول الكلام هذا لان يمكن ربعك ما يدرون عن الامور اللي تحصل بيننا وبينهم. العلوم الطيبة لازم تذكر. انت سمعت اخوياك جوك طول العمر بمعونة، انهي واجدة والله الذي لا اله الا هو تستاهل ولا في محل، وانهي قليله اعذرنا على قلها ولا قل العطاء ما قلت المقدريه. سلامتك شارت ما يسمع. مرحبا يا ضيفان، حياكم الله جميعا. انتم وافين وعطاكم سمين وبيض الله وجيهكم من شرفتونا بزواج ولدنا ماجد. يا مرحبا وسهلا بالجميع، الله يحييكم. عدد ما مشيتوا وبيض الله وجيهكم جميع، والله يخلف عليكم بالبركة. الله يحييكم جميعا، الله يحييكم. يا مرحبا يا مرحبا، حياكم الله جميعا، شرفتونا. يا مرحبا يا مرحبا، الله يحييكم جميعا. يا مرحبا يا مرحبا. اسم العالم سمى ما خيب الله ظن جده ولا الله وريث المجد نسل الحلاحيل، يوم انولد واهله بهالاسم سموه. اسم العالم سمى بكل التفاصيل، ما خيب الله.